فلنبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا فيكم في حلقة جديدة في قناة واي نوت ليش لا. من عنوان الحلقة طباعة ثلاثية الأبعاد من الخشب. نعم، من الخشب. يا ريال شو الكذب هذا؟ يا كذاب فكنا يا ريال. طيب المهم ما عليكم منه، أنا بشرح لكم إن شاء الله في آخر الفيديو شو قصدي بطباعة ثلاثية الأبعاد من الخشب. أتمنى أنكم تستانسون. الفكرة هي عبارة عن ستاند للتليفون والساعة والأغراض الشخصية. في البداية لازم أخذ قياسات الأشياء اللي بغيت أحطها في الستاند. اللي ما عنده خلفية عن البرنامج اللي استخدمه، اسمه سكتشاب. برنامج جدا سهل وسريع في الاستخدام. طبعا عقب ما نخلص من التصميم لازم نجهز الطابعة، وهني غيرت الفيلمنت القديم اللي هو البلاستيك الأبيض للخشب. وبعد ما نخلص لازم ننظف النوزل من البلاستيك القديم لين ما نحس ان كل البلاستيك اللي ينزل اللي هو البلاستيك الجديد. الوقت اللي خذته الطابعة عشان تجهز لي المجسم ما يقارب 15 ساعة. مثل ما تشوفون هني جهز المجسم. الحين لازم انزل المجسم واشيل منه السبورتس والاشياء الزايدة. مثل ما تشوفون فكرة ورا الستاند هذا اني انا انسان بعض الاحيان اكون مهمل. التليفون افره في صوب، فاتيحي افرها في صوب، الدراهم افرها في صوب. قلت ليش ما اسوي شيء ممكن انا استفيد منه عندي في الغرفة. ففكرت بهالفكرة، وفي نفس الوقت استخدمت اللي هو الخشب. هو مو 100% خشب، هو خشب مكس
ويا بلاستيك، بس قطع خشب جدا جدا صغيرة، وطلعت بهالناتج. ما استخدمت لا ساند بيبر ولا استخدمت الرش ولا سويت فيه اي شيء، وهذا الناتج الاخير اللي طلع لي جدا جدا جميل. طبعا احساسه وشعوره نفس الخشب، طريقة تعاملك وياه نفس الخشب. وبستغل الفرصة اني اراويكم اول مجسمات طبعتها عن طريق الطابعة. اول مجسم اللي هو الوردة هاي، اهديتها للوالدة. شوفوا على حجمها الصغير، ولكن اعطاني تفاصيل جدا جدا جميلة. اخذ ما يقارب ربع ساعة او 20 دقيقة عشان يخلص لي هالمجسم الصغير. والمجسم الثاني اللي هو فينوم، هالمجسم مو بأنا اللي صممته، خدته جاهز من النت وطبعته ولونته. ثالث شيء سويته اللي هو جويستيك مال التليفون. اول ما طاحت لعبة ببجي استخدمها بهالطريقة. طبعا هذا التصميم انا صممته، بسيط جدا ولكن يوزفل. وهني بنكون وصلنا لاخر الفيديو. اتمنى انه يكون نال اعجابكم. ان شاء الله في الفيديوهات الجاية بشرح اكثر عن الطابعة، عن انواع البلاستيك اللي هي بامكانها انها تطبع. واشكركم جميعا، من اهل، اصدقاء، من اقارب، من حتى الناس اللي ما اعرفهم. شكرا جزيلا على دعمكم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر.